ظن هذا الرجل أن هناك شيئا ما في عينه، لكن ما وجدوه كان مخيفا جدا، حتى أن أكثر الأطباء خبرة أصيبوا بالرعب. كارلوس، رجل في 37 من عمره، يعيش مع زوجته وأطفاله في ريف جوجاس. عاش لفترة طويلة مع ما كان يعتقد أنه تهيج بسيط في العين، ثم أصبح الانزعاج أكثر خطورة. فكلما رمش كارلوس بعينه أو حاول القيام بأي مهمة كان الانزعاج لا يطاق. كان الألم مستمرا وأثر على حياته بطريقة مدمرة. قرر كارلوس أن الوقت قد حان لحل المشكلة مرة واحدة وإلى الأبد. ذهب إلى المستشفى، لكن عندما فحص الأطباء عينه أصيبوا برعب شديد. استعدوا على الفور لإجراء عملية جراحية، لكن ما وجدوه أثناء العملية كان صادما للغاية، حتى أن أكثر الأطباء خبرة كانوا عاجزين عن الكلام. لم يكن أحد يستطيع أن يتنبأ بما كان يحدث في عيني كارلوس. تعليقات كارلوس، الجزء الثاني.